عليكم. ازيكم؟ احنا شرحنا كيمياء وشرحنا هيماتولوجي وشرحنا مايكرو. شرح لكم حاجه النهارده هي انديميك في مصر، تمام؟ وفيها حاجات كتير ما بتحصلش يعني هتلاقوا احنا هنشرح بالهرسي، تمام؟ قبل ما ندخل في الموضوع دوت هتلاقوا في ناس تيجي تعمل لنا تحليل بالهرسي في الدم تلاقيه موجود، واستحاله تشوفوا الاوفر بتاعت البلهارسيا، تمام؟ تيجي تعمل له تحليل انتيجين تلاقي موجود، انتي بودي موجود، تعملي انتي بودي موجود وانتيجين مش موجود، فبيبقى في تضارب داخل. وانتوا عارفين بقى في حاجات كتير بتدخل مع بعضها، وفي ناس تقول لك لازم الانتي بودي موجود يبقى الانتيجين لازم يبقى موجود، فاحنا هنعرف كل ده. بس انتوا عشان تبقوا عارفين البلهارسيا عموما في وجه بحري بقت قليله اللي هو عندنا احنا، لكن لو نزلتوا الصعيد البلهارسيا دي موجوده بالعبيط، تمام؟ احنا شرحنا من امبارح او اول امبارح شرحنا الكبد، فهي بالصدفه هي البلهارسيا ايه يعني. ايه بقى اللي بيحصل في البلهارسيا دي؟ هي البلهارسيا يعني انا هنجيب من الاخر ممكن بتموت الواحد. ليه؟ بتعمل بسبب ايه؟ الفيلر والحاجات دي. هي بتفضل عايشه معانا، يعني انا جالي بلهارسيا النهارده هي عايشه معانا مفيش اي مشكله، بس مشكلتها بقى مش اللي هي ايه يعني هي غدارة. اول ما تيجي تلاقي واحد مدمره كل المناعه ومدمره الليفر، تدخل المريض في كوما يموت. هي دي مشكلتها من الامراض الخبيثه اللي هي مش اللي احنا بنعرف نتعامل معاها، تمام؟ بتتعالج يعني ليها علاج، مقتنعين؟ لما جينا نعالج البلهارسيا عالجناها غلط. سيبكم من الحبوب والكلام الفاضي ده. ما جينا نعالج البلهارسيا احنا اتفقنا عندنا قاعده كده قايلين عليها ديليت. ايه سبب البلهارسيا؟ اللي احنا ما عندناش حاجه اسمها بابليك هيلث. عارفين البابليك هيلث ده درستوها؟ حاجه اسمها الصحه العامه. الصحه العامه دي الماده المفروض انتوا بتدرسوها او الدكاتره كلها. انت لما المريض بيجي لك بتعملي حاجه اسمها الكيس هيستوري. يعني ايه الكيس هيستوري؟ بتاخدوا تاريخ المرض. يعني ايه الكيس هيستوري؟ بقعد اتكلم انا هو. اتكلم انا هو في جزء كده من البابليك هيلث لازم يدخل. واحد عنده اكزيورس او بنت عندها اكزيورس. عارفين الاكزيورس ده؟ تلاقي الديدان الدبوسيه بتيجي للاطفال، يجي لمامه الطفل تيجي تقول لك بنتي بتنزل ديدان، تمام؟ النوع ده من الديدان هتيجي احنا عاملينه هيطلع عندها ايه؟ ديدان، تمام كده؟ هنيجي احنا مدينها التحليل تروح الست تاخد العلاج. فالست ايه؟ الست المصريه انتوا عارفينها بتمتاز بايه؟ بالنظافه. ست ممتازه في النظافه. تيجي عامله ايه؟ البنت قامت الصبح راحت الحضانه، راحت هي ماسكه ملايه السرير عامله كده. برافو عليها. ست في غايه النظافه. عملت ايه الست بقى؟ وزعت الديدان كلها. نشرت الاوفر ديدان. دي نوع من انواع الديدان بتتنقل عن طريق الاستنشاق. شربت. دي دور جوزها حبيبتي راح واخد. ابنه بابا راح شادد، فكل اللي قاعدين في البيت شدوا النفس. ايه اللي حصل؟ عشان كده نوع من الديدان دوت لما بيتصاب، لما بنلاقيه عند طفله في البيت لازم كل البيت ياخد العلاج. عنده ما عندوش بياخده، لو عنده بيعالج، لو ما عندوش بيبقى بروتكت ليه. وبنعلم الست ازاي تلم. ازاي؟ مش كده، لا بتجيب طرف الملايه كده وطرف الملايه كده وطرف كده وطرف كده وتيجي شايلاها وحطها فين؟ في كلور، ميه بكلور، والكلور يكون مركز عشان يخاطر. طيب كل يوم ولا يوم ويوم؟ كل يوم لازم تشيل حاجه البيت دي. طب المعامل؟ طب التواليت بتاع عاده الحمام؟ كله لازم يتنضف. هي حاجتها حاجه واحده. فانا هعرف المريض ده ازاي؟ هي دي حاجه اسمها البابليك هيلث، التوعيه الصحيه. لازم اقعد مع المريض واعلمه كل نوع ديدان عنده يتعامل معاه ازاي، تمام؟ في قاعده ثانيه اسمها ديليت كورس. لما جينا نعالج البلهارسيا هم للاسف عالجوها غلط او كانت قله ضمير بقى الله اعلم. فين الاعلان بتاع محمد رضا؟ كان بيقول لك ايه زمان؟ ادي ظهرك للترع. عمر البلهارسيا ايه؟ ده كان اعلان موجود واحنا صغيرين. ماشي؟ في قوقع. تمام؟ القوقع ده هو اساس ماده البارازايت. اساس ايه؟ لو انا شلت القوقع ده اللي هو العقل الوسيط، لو انا شلته نهيت اللايف سيركل بتاعت الدودة كده المفروض اللي انا عالجتها. طب اشيله ازاي؟ دي بقى اللي هي نوع كده
كده في الصحه المفروض يعني بينزلوا ينضفوا الترع ويشيلوا البوص اللي حواليها والحاجات، طبعا ده ما بيحصلش. بجانب اللي انا اقعد مع المريض اقول له ما تغسلش فين؟ في الترع. ما تشربش من، انا بشوف ناس بتروي الارض وتشرب من الميه الاثنين في نفس اللحظه. هو ما يعرفش، هو طلع قال لك كده، هو اتعود عليه، فلازم احنا نوعي المريض. تمام؟ دي اهم حاجه في موضوع البارازايت. البلهارسيا بتاعتنا نوعين صح؟ دول اللي عندنا في مصر. في نوع تالت بيبقى في اسيا وفي امريكا الجنوبيه. تمام؟ انا عارف ان انتوا اتحركتوا. النوع الاول اسمه ايه؟ منسونات صح؟ المنسونات دي اللي هي البلهارسيا البوليه ولا المعويه؟ معوي. المعويه. يعني ايه معويه؟ بتنزل في الدم. في الستول. تمام؟ اللي هي شوكتها منين؟ من الجنب ولا مدببه؟ مدببه. من الجنب. المعوية. المدببه الهيماتوبيا. تمام؟ تمام كده؟ يبقى البلهارسيا نوعين، واحده اسمها منسوناي وواحده اسمها هيماتوبيا. طيب. العائل الاساسي مين؟ اللي هو في حاجه بقى لما نيجي نشرح البوازات هتلاقي في حاجه اسمها عائل اساسي وحاجه اسمها عائل وسيط وحاجه اسمها عائل خازن، حاجات كده لازم تعرفوها. مين العائل الاساسي؟ يعني ايه العائل الاساسي؟ بتكمل فيه دوره حياته. تمام كده؟ طيب العائل الوسيط القوقع. اسمه ايه؟ فاكرة اسمه. اسمه بولونيس ترينكات. ده اسمه، بس احنا مالناش دعوه يعني بالحاجات دي. بصوا ده شكل القوقع عموما. دي طفايه السجاير اللي عندنا في البيت. لا بس ده قوقع صغنن. تمام؟ شكله. بتعيش فين بقى؟ هو مش انتوا لو جه واحد يقول لكم عاوز اعمل تحليل بالهويسيا في الدم، ده اللي هو الايه؟ الانتي بودي. طب وفي اليورين؟ انتيجين. تمام؟ وفي انتيجين في السيروم، ده نوع من الكتساب. بس نقطة هنا، مش البلهارسيا بولية ومعوية؟ يعني هتنزل في البول، هتنزل في يعني هي كده نوعين صح؟ طب انا ليه بعملها في الدم؟ وليه بعملها في اليورين؟ طب ما بتاعت الستول مش هتنزل في اليورين. بس هتظهر في الدم. انا لو انا الدم مش سبيسيفيك ليه؟ هنعرف ليه دلوقتي. فانا هحدد، مش المفروض بناء على النوع بكتب العلاج؟ هو العلاج بتاعها ديستوسيد وللاسف ما عادش موجود. ماشي؟ العلاج للنوعين، بس انا مش المفروض اعرف هي انهي نوع منهم؟ صح؟ يعني في واحده بتعيش في الجهاز الهضمي وواحده بتعيش فين؟ الجهاز البولي. لان واحده بوليه وواحده معويه. طب اللي في الدم دي ايه؟ طب واللي في اليورين اللي هي الانتيجين دي ايه؟ ايه مفيش؟ محدش عارف؟ تعرفوا دلوقتي. هي ممكن ما تنزلش في اليورين ولا في الستول. ما هو بالهارسيا في اليورين مش تحليل البول العادي. اللي هو الكارت. اللي هو الشركه اللي عامله كارت وبتحطي، يا اما هي نوعين، يا امريكي يا اما الاي بي سي المصري. ده نوعين. تمام؟ ده ليها فيديوهات هنبقى نعرفكم عليها. يا اما اللي في الدم ليها طريقه شبيهه بالإلايزر، تعتمد على التخفيف. احنا بنخفف التيفود والبروسيلا ازاي؟ نعمل كنترول الاول. نعمل كنترول، هي دي لازم يبقى فيها كنترول عشان التتر بتاعك 1 على كام؟ 1 على 80. 80 احنا عاوزينه ايه؟ هنجيب من 1 على 20، فلازم يبقى عندنا كنترول وهعرفكم طريقتها برضه. تمام؟ في حاجه برضه قبل ما نشرح ده، في حاجه اسمها طور بالغ. حاجه اسمها طور يافع. يعني ايه بالغ ويعني ايه يافع؟ يافع ايه؟ لسه ما اكتملش. لسه ما اكتملش، يعني اللي هو لسه ما عندوش المرحله اللي يدخل في السكشوال، اللي هو يعرف يعمل انه يمارس حياته ويجيب اولاد. تمام؟ لكن البالغ يعني معنى كده اللي انا ممكن ابقى مصاب بالهارسيا وما تنزلش لا في يورين ولا في ستول وتطلع في الدم. ليه؟ عشان ممكن تكون تور يافع. النزعه ولا سؤال قديم، انا بتكلم في نقطه اللي هو مش قادر يولد، يعني هو ما بيبيضش ولا بيولد، هو مش قادر، فهو انا هشوفها ازاي تحت الميكروسكوب؟ يبقى الادق اشخص يورين وستول ولا اشخص دم؟ دم لحد دلوقتي. خليكم معايا واحده واحده لان الموضوع كبير. ومش ممكن تبقى عقيمه؟ مع عقيمه بص، مش هنتكلم عن البلهارسيا، هنتكلم عن البوازايت كتوتال. انا اتصبت بالبوازايت، الجسم بتاعي اتعامل معاه كانه
مصاب. جسم ايه؟ جسم غريب، فطلع انتي بادي، فالانتي بادي هتظهر في الدم. فهتظهر فين؟ في الدم. هي دي فكره الانتي بادي، صح؟ مم. هي دي الفكره. مش اي حاجه غريبه بتوصل جسمنا، اي حاجه غريبه بتدخل جسم الجسم بيكون لها انتي بادي وبيزود التي ال سي. مم. ليه بيزود التي ال سي؟ عشان تهاجم مش هي خط الحمايه؟ والانتي بادي دي بتطلع من انهي واحده في التي ال سي؟ نيتروفيل. نتو ولا ليمف؟ نترو. معظمها من نترو. مع نفسكم انتوا بقى براجعوا للموضوع ده، تمام؟ فلازم يبقى التي ال سي عالي، بجانب اللي انتوا دايما هتلاقوا الايزينوفيل اللي هي بتاعت الحساسيه مم. هتبقى عاليه، لان البارازايت دي بتعمل حساسيه. المهم اللي انا ممكن اعمل تحليل يورين او تحليل ستول وما اشوفش فيه ده كتوتال على البارازايت، ما اشوفش فيه اوفر، صح؟ طب انتوا هتيجوا الناس هتقول لك دلوقتي فاكرين موضوع الانتروبياس اللي احنا قلناه بتاعت الدوده؟ انت شايفه الدوده بعينك بس ما فيش اوفر. هتعملي ايه انت بقى في الحل ده؟ الست جت قالت لك والله ابني بيطلع ديدان منه، جيتي تشتغل عينه الستول لقيتها كلين، لا فيها ديدان ولا فيها دوده. وانت واخده الكيس هيستوري من المريض اللي ده النوع الوحيد اللي بيطلع اللي هو الايه ده. ممكن السكارز تطلع من فتحات الودن والمناخير والعين ومن الانس عامه، تمام؟ هتتصرفي مع الحاله دي ازاي؟ مفيش. رد فعلك هيكون ايه؟ الدكتور يقول لك يا دكتوره انت حضرتك دلوقتي المريضه بتقول اللي بيطلع من ابنها ديدان، ولما شلت البامبرز شفت الديدان، حضرتك ازاي ما تطلعليش الاكزيواس في الوجود؟ انت بقى هتردي تقولي ايه؟ ما هو مفيش اوفر نزل. هتقول له مفيش اوفر، هيقول لك يعني ايه مفيش اوفر؟ هو يعني ملوش دعوه، مفيش حاجه اسمها مفيش اوفر دي. انا عاوز رد علمي اكتمه بيه ما يتكلمش. ما هو يا اما يوتر يافع يا اما عقيم ما نزلتش. مع قيمه في تكاثر اصلا، يبقى لسه الدوده في المرحله اللي ما تقدرش فيها تتكاثر. امال الامشاك في الدودة مش في ديدان كبيره اتجوزت خلفت ديدان صغننه، الكبيره دي حصل لها ايه؟ ماتت بقى ولا راحت في اي داهيه تاخدها طلعت بره. بتفضل مين عندي؟ الصغنن، بجانب ان البويضات اصلا اتفقست، فكله طلع عندي اطوار صغننه حتى لو الكبيره موجوده فالبويضات فما ظهرتش عندي. ممكن لو سيبتنا هنصبر على العينه ايه؟ اصبري بقى شويه لحد ما ناخد، هستنى على المريض لحد ما تطلع لي عشان خاطر الدكتور. انا الكلام ده يهمني، انا ماليش دعوه بالدكتور. عندي حاجه اسمها طرق يافع، ممكن اعمل تحليل ستول في السكابس ما لاقيش الاكزيوس في السكابس، ما لقيتش وهو مصمم اللي فيه سكابس. كده في فجوه بيني وبين الدكتور، نحلها ازاي؟ اللي هيقولها ده هظبطه، اديله كتاب هديه واحنا قاعدين كده، هديله كتاب الهرمونات اللي انا عامله. لا يقول لا هو مش هيقتنع. نعمل له انا كتبها له انها موجوده. ان ما فيش انتي بادي للسكابس. ما درستوش بقى؟ انا درستها. يا ريتك ما درستيه. درستها. في كده فجوه، في حلقه مفقوده في النص، صح؟ مش انتوا مالكم تنحين ليه؟ في حلقه مفقوده، المريض عنده ديدان وانا مش لاقيها، هتعامل ازاي؟ صورنا حلقه من فتره بس ما نزلناهاش، قلنا اللي فيه تحاليل تاكيديه، فاكرينها؟ الحقن تحت الجلد، فاكرينه الحاجات دي؟ دي بتحقني الانتي بودي الخاص بالبارازايت تحت الجلد وتشوفيه لو احمر. الانتروبيوس برضو لو بالهرس يعني احنا قلنا كتير بقى هنقف كله الانتروبياس دي ليها حاجه اسمها مسحه من الشرق، وليها طريقه معينه بتتاخد بسولفان وسواب، ده قصه ثانيه خالص. والبلهارسيا نفس القصه على فكره، ودي ادق طريقه تشوف بيها الاوفر واحنا ما بنعملهاش. مش كل مريض هيجي لي المعمل اخد له متنيل مسحه عشان خاطر تحليل زفت البلهارسيا، تمام؟ ده موال. فالاختبار التاكيدي ده مهم. مش انتوا لما كنتوا بتروحوا المدرسه زمان وانتوا صغيرين يلا عندكم تطعيم، كنا كلنا بنهرب، صح؟ فاكرين انتوا الايام دي؟ نفس القصه. انا دلوقتي عندي مكان حاسس ان فيه وباء، في مثلا المكان ده 300 واحد، هعمل 300 عينه ستول؟ هتعمل مفيش. فبعمل الاختبار التاكيدي، فالاختبارات دي بتفيدنا في الاعداد الكبيره. والاختبارات دي ايه رايكم، هي ادق ولا الستول ادق؟ الاختبارات ادق. ايه رايكم؟ اختبارات ولا الستول؟ الاختبار.
علي صوتك عادي، احنا هنا اسره في بعضين. الاختبار الاختبار ما ظهرتش في الدستور نعمل الاختبارات. مسكت العصايه من النص يعني. الستور، الاختبار، كل واحد مالناش دعوه عني. انت ما شاء الله عليك انت النهارده بقى. إيه رأيك؟ الاختبار. والله بصوا، احنا لو متوفر عندنا ماده الاختبار، انا شخصيا انا افضل الاختبار. اصل الاسطول لو طلع ما فيهوش اوفر هعمله على 3 ايام. تحليل ايه كمان بعمله على 3 ايام؟ التي بي، الضرب. عارفينها؟ الاسيد فاست بس لا السن. الكل يعني هجيب له ايه؟ كل دي حاجه ثانيه طبعا. تمام؟ الضرب. فبنعمل الاسطول على 3 ايام. طب في اوقات مع بعضها، يعني انا خدت العينه النهارده الساعه 8 الصبح، هاخدها بكره 8 الصبح بعده 8 الصبح؟ ولا في وقت مختلف؟ اوقات مختلفة. عشان خاطر الحركه والحاجات دي. تمام؟ فانا رايي لو انا عندي الحاجات دي، انا شخصيا افضل اشتغل بيها عن الاسطول. ده رايي. بتسيب الدستور 3 ايام ليه؟ هسيب الاسطول 3 ايام؟ يا عم العيا 3 ايام ليه؟ كل يوم هاخد عينه. كل ايه بقى؟ سيب عينه 3 ايام. في كوخ ده تحليل 72 ساعه اسمه كوخ. عالم كوخ ده عالم كبير اللي اكتشف الستريبتوكوكس والحاجات دي. المهم قال لكم ايه بقى؟ تعيش الاطوال اليافعه في الكبد، اما الاطوال الناضجه تعيش في الاورده وحول المثانه. يبقى مين عندنا اللي بيعيش في الكبد؟ الاطوار اللي يرفع. الشباب. مين اللي بيعيش في الكبد؟ ومعنى ايه اللي الشباب يعيشوا في الكبد؟ انهم هيهروا كده. هيفرهدوا الكبد. لكن الراجل الكبير ربنا بيهده على طول. دول هيفرهدوا الكبد. تمام؟ قال لك تعيش الاطوال الناضجه في الاورده حول المثانه والجهاز البولي. انتوا عارفين البلهارسيا بتعمل بري كانسر؟ بتعمل كانسر. هي بالهرسي حاجه عشان كده احنا بنشرحها النهارده. بصوا هو في وصف كده الحاجات بقى التشريحيه بتاعته. قال لك الذكر اللي هو الميل طوله سنتي ونص وعرضه من 8 من 10، ما تكتبوش الكلام ده مش مهم. 8 من 10 ل 2 مللي وجسمه مغطى بنتوءات صغيره. الممص البطني اكبر من الممص الفمي. عارفين انتوا الكلام العك ده كله. تبدا قناه عارفين قناه الاحتضان دي ايه؟ اللي بيعملوا فيها السكشن، عمليه الجلد. تبدا قناه الاحتضان التي تتكون من انطواء الجزء المفلطح، لان الحقيقه كلام كبير يعني. توجد دي ديدان مخنثه ولا ديدان عاديه؟ انتوا عارفين اللي فيه ديدان مخنثه شمال اللي هي ذكر وانثى في بعض، سوري في اللفظ، ميل وفيميل في بعض. فين انتوا الموضوع ده؟ احنا عندنا الديدان يا اما ميل وفيميل يا اما ميل وفيميل في بعض. تمام؟ البلهارسيا ميل وفيميل. تمام؟ قال لك توجد الخصيات بعد الممص البطني في خط واحد وعددها من 3 ل 6 وتتجمع في وعاء ناقل يتفرغ الميول كالسلم. حاجات يعني في الوصف. كل تمام. الانثى الجسم خيطي وطوله 2 وعرضه ما اعرفش ايه يمتد لواحد مثلا. بوي. في اختبار في البلهارسيا اسمه اختبار الفأس. يعني ايه اختبار فأس؟ فأس يعني ايه بيفرس؟ يعني شوفوا البويضة يعني طلعت هتفقس. جنين ولا لا؟ فأس يعني هتفرس. طلعت جنين احنا ولا لو لا؟ لقينا البويضه احنا بناخد العينه اليورين وبنحط الكفر. لو لقينا البويضه بنبل صباعنا نقطه ميه كده وبندخلها. الميه بتعمل الضغط الاسموزي في البويضه فتضرب فتلاقي الميوسيديوم طلع كبير. دي من اجمل الاختبارات اللي ممكن تشوفوها في حياتكم تحت الميكروسكوب. لو ربنا كرمكم وشفتوها بصراحه من اجمل ما يكون خروج الميوسيديوم من الايه؟ مية عادية؟ ميه عاديه. البويضه مغزليه الشكل وشفافه ولها قشره وهي بدون غطاء. انتوا عارفين ان البويضات لها غطا ومالهاش غطا. ايه البويضه اللي لها غطا؟ فشوله ما تفكروش. طب ايه البويضه اللي غطاها مكسور ومفتوح؟ ده يفل بوسيان ما شاء الله عليك. ايه اللي شبه صينيه الشاي؟ انا ماليش في البار. تركاوي. ايه اللي شبه الكره؟ انت مش تبقى بره؟ تاني. السكاوس شبه الترس. انا شفت سكاوس. تمام؟ واهم حاجه فيها اللي بيبقى فيها الميوسيديوم وبيبقى فيها السن الشوكه. عارفين الشوكه دي بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بتبهدل الدنيا. شفتوا العسل ده؟ شايفين ده؟ ده سبب المصايب في مصر. شايفينه؟ هو ده اللي اكل السكر. تمام؟ البلهارسيا المعويه اللي هي اسمها شيستوسوما صناعه. ان شاء الله عليكم. انتوا واضح ان انتوا كلكم نمتوا، الهوا عمل لكم جو. الفار اللي احنا شفناه ده اسمه فار الغيط. بيعيش في الغيط عندنا. طب الفار البري عامل ازاي؟ ابيض. اللي انت ما شاء الله كلكم قول طويل، طويل ولا قصير؟
ديله طويل. وديله طويل. كنت انا مربى 4 منه في المعمل عندي. كنت كافله. العقل الوسيط قوقع اسم البايو مافيلاريا. اسم منين ب 60 ما بعرفش اقرا عربي. ده شكل القوقع. احنا لو شلنا القوقع من البلاريسيا انتهت. حياه. تمام؟ طيب بتعيش فين؟ مش احنا قلنا البلغه بتعيش فين؟ الاورده حول الامعاء الغليظه، عشان كده بتنزل فين؟ الستوب. تمام كده؟ وهجاب لنا وصفة الذكر ووصف الأنثى، كل ده ما يفرقش معانا. دخلنا في 21. دخلنا في الأرض مش مهم، مش هتفرق. أنا بس أقول لكم السيركل لايف بتاعتها أهم حاجة. إحنا بنتصاب إزاي بالهلس؟ ننزل الترع. طب أنا نزلت الترع إيه اللي حصل؟ السكرية هتطلع من القوقع هتدخل. عرفتني إزاي؟ هي عارفة إن أنا نازل الترع؟ لو اللي داخل الزرع ده عامل اجهاد. أيوه بدأ يعوم، بدأ يشتغل. هتطلع بتيجي شمال، تيجي عاملة إيه؟ تجري عليه. تمام؟ قالك تفقس بويضات الشستوسوما في المياه العذبة. يعني ما بتعيش في البحر؟ يبقى معنى كده نقطة مهمة في أول كلمة قلناها، إن أنا الكيس هيستوري مهمة عندي ولا لأ؟ مهم في إيه؟ ان انا اعرف ممكن يبقى متصاب ولا مش متصاب؟ لا. اللي أنا دلوقتي في نقطة مهمة، لما يجي المريض بيعمل تحليل ستول، اشتغلت في معمل؟ أنت شغالة، بتعمل إيه؟ نعم. اما يجي المريض بيعمل ستول عادي، احنا بنتكلم عادي. انا ساعات كنت بعمل زيكم. بتعمل ايه؟ بس ناخد بتاخدوا العينه وتقولوا تاخد النتيجه. وانت بدي العينه. بس بسأله الأول. بتسأليه تقولي له ايه؟ انت بتسألي الدكتور ولا عشان ده الفيديو؟ بتسألي المريض؟ بتقولي له ايه؟ بقول له سبب التحليل ايه؟ حد اعراض حاسس بايه؟ عملت التحليل ده قبل كده؟ لو عملته النتيجه تبقى عامله ازاي؟ تمام. النتيجه عشان نضرب النتيجه بسرعه. لا والله مثلا تاخد علاج مثلا. يلا عشان الفيديو طويل. تاخد علاج مثلا، كنت عامل تحليل قبل كده مثلا النتيجه ايه؟ تاخد علاج هكذا يعني. سألت كل حاجه وسبتي اهم حاجه. انت منين؟ الباشا منين؟ معالي الباشا منين؟ بنسأله سؤال. تفرق منين؟ عشان انا من بورسعيد وانت من طنطا. نشوف البحر النيل موجود فين. النيل؟ المكان اللي هو طب ما في نيل في راح العالم بالترعة. في انواع من الديدان بتعيش في الماء المالح او المدن الساحليه. بتيجي من ايه؟ من اسماك البلطي والبوي والفسيخ والحاجات دي. وفي نوع بيبقى في الاماكن اللي فيها زراعه زي الصعيد، ما الصعيد كله زراعه. وعندنا احنا في وجه بحري وما اعرفش ايه. في نوع بيبقى من المجازر زي ايه؟ الشيوله. في نوع بيسيب الدكاتره البيطري زي ايه؟ الشيوله. ده الجليديوم كانانيوم لو بيتعامل مع كلاب. التينيا ساجيناتا والسوليا سويلة. التينيا سويلة. فلازم اعرف مكانه، ده مهم جدا. تمام؟ اهم حاجه يا جماعه مكان المريض ده اهم حاجه. تمام؟ يبقى احنا عرفنا هو لو حصلت الحركه بيحصل ايه؟ بتحصل اصابه، وبتاخد السيرك لايف بقى بتاعتها انتوا تبقوا تقروها في الاخر وايه؟ وتعملوا. في نوع من البلهارسيا انتوا ما تسمعوش عنه. لا لا لا. سوري يعني في الصورة اللي هتشوفوها دي. ايه ده؟ ده ورك بني ادم. شايفين الحاجات اللي على رجليه؟ شايفين النقط البيضاء دي؟ الحمراء دي؟ صوروها كده. شفتوا الشكل ده؟ دي اسمها بلهارسيا الطيور. طيور؟ ما انت معهوش. عند اختراق السركرية للجلد يحدث التهاب بسيط وحكة نتيجة ايه؟ للحاجات اللي احنا قلناها قبل كده فوق. هناك حالة من الالتهاب المزمن بالجلد. حالة من ايه؟ التهاب المزمن. تحدث نتيجة اختراق سركرية البلهارسيا في الطيور وأنواع كده منها لجلد الإنسان، ولا تستطيع هذه السركرية تكملة طريقها إلى الأوعية الدموية. فبتعمل إيه؟ فبتعيش في الجلد، بتسبب البثور اللي أنتوا شفتوها دي والإيه؟ والهرش والكلام ده، وبتعمل الحاجة اللي أنتوا شفتوها. يبقى ده نوع جديد أنتوا إيه؟ عند وجود الشستوسوما اليافعة والأطوار غير ناضجة برئتين. شفتوا واحد فين كمان؟ الرئتين والكبد قبل نزول بويضات تحدث اعراض مثل الالتهاب الرئوي. عارفين اعراض الالتهاب الرئوي؟ كحه، سخونيه، والم في الصدر، ووجع في البطن. تمام كده؟ احنا عندنا ايه كمان؟ قال لك بقى ده اللي احنا عاوزينه. حاجات النظر دي بقى. انا عشان اشخص بالهارسيا بشخصها ازاي؟ ديدان ستول، او لما كنا بنشتغل مايكرو بيولوجي كنا قلنا عندنا المايكرو نوعين في الشغل. ايه هما؟
دايركت وان دايركت. دايركت وان دايركت وان دايركت. نفس الفكره في تشخيص البلهارسي. في نوع اسمه دايركت ونوع اسمه ان دايركت. طب انتوا بدماغكم كده الدايركت ايه هو؟ يعني ايه دايركت؟ يعني الانتيجين. يعني ايه دايركت؟ يعني بيظهر على طول. يعني انا بشتغل على انتي بادي على طول. بشتغل على الكائن اللي انا عاوزه. انا بتكلم معاك فيس تو فيس. ويعني ايه انتيجين؟ بيروح لحد ورا يعني كده. الدايركت اللي هو ايه؟ بص دايركت انا دلوقتي هاجي اقول لك قولي لها اعملي كذا، يبقى انا عملت ايه؟ ده دايركت ولا اندايركت؟ ده اندايركت. لكن انا قلت لها اعملي كذا ده ايه؟ ده دايركت. يبقى الدايركت انا بشتغل على الاورجانيزم او البكتيريا او البارازايت او الحاجه نفسها، والاندايركت بشتغل على حاجه توصلني تدل على وجود النوع ده. يعني تيفود بوزيتيف 1 على 320 معناها ايه؟ فسروا كده النتيجه دي. تيفود 1 على 320. الاو عشان او اولد نيو يعني جديد. عنده تيفود. فهمنا ايه برضه اللي هو عنده تيفود؟ اللي الجسم اتصاب بالتيفود فطلع انتي بودي فطلع عندي في التحليل عالي. يبقى الاندايركت دليل على وجود المرض او الحاجه بطريقه غير مباشره. فهمتوا؟ لكن الدايركت بطريقه مباشره اللي هي ايه؟ اللي هي انتيجين. اللي هي المزارع. لا مش الانتيجين. لا المزارع. عشان بشتغل على الانتيجين على طول. ما ممكن الانتيجين يكون اندايركت برضه. ممكن يكون اندايركت. فيبقى انا عندي لما اشتغل على الحاجه مباشره اسمها دايركت. لكن لما الف وادور دايركت. تمام؟ قال لك الدايركت بتاعتنا بتعتمد على وجود الاوفا في اليون او الستول. يبقى وجود الاوفا ايه؟ احنا قلنا شكل البلاريسيا ده شوكه من الجنب، دي اللي فين؟ الستول. الستول بقى خلاص سيبك معاه. واللي في البوز مدبب في اليورين. تمام؟ وعلاجها قلنا اسمه ايه؟ ديستوسين. ماشي؟ قال لك يفحص البول، بس احنا عارفين هو الفيديو ده هيبقى طويل قوي. احنا بنفحص البول ازاي؟ يعني انا لما بتجي لكم عينه بول يلا وانا اسيبكم النهارده، لما بتيجي عينه بول بتعملوه ازاي؟ بنحط فيها الستريب الاول. ثانيه واحده. لا قبل العينه ما تدخل المعمل المريض بيجيب العينه ازاي؟ انتوا بتدوا الراجل الكوبايه يدخل يا معلم صلي على النبي يلا كده ايش تعبنا شويه وتعالى. لو طفل مثلا في احتياط. طفل ايه ونينه ايه؟ المهم انه يجيب العينه المتوسطه. مفيش مهم. نزل شويه هات لي الجزء اللي في النص. ما بتحس قلبوا كفار جاهليه خلاص. احنا لو قلنا لهم كده هيضربونا. لا انا بقول له كده ولازم يعقم ما بقى سواء مزرعه او عينه يون عاديه. اشتغل على الميد ستريب. ليه؟ ليه مش الفيرست ستريب؟ عشان بيبقى فيها بكتيريا. في كونتامينيشن. صح؟ مش ممكن يدي نيتريت فرصه نيتريت في الشريط. مش ممكن يطلع لي بكتيريا. صح؟ مش متظبط خالص. يبقى انا تحليل يون بشتغل عندي فين؟ في الميد ستريب. صح؟ طب وادي تحليل اللي بشتغل في اخر 3 نقط. هنجيبهم ازاي اخر 3 نقط؟ في مواعيد البلهارسيا ماشي؟ قال لك يفضل ناخده الجزء الاخير. ناخده ايه؟ يبقى الجزء اللي في النص ده في تحليل بول عادي. طب الجزء الاخير بلهارسي. طب الستول بتاخده عن حته من الستول؟ حته اللي فيها ميوكس ولا فيها بلاد؟ انتوا ما بتشتغلوش ستول ويون ولا ايه؟ طيب بصوا في طريقه اسمها طريقه الترسيب، وفي اكتر من طريقه. طريقه اسمها طريقه الترسيب. عارفين انتوا في الكليه كان عندكم القمع بتاع الجاز؟ عارفين القمع؟ تمام. القمع ده كأس ايه؟ مخروط. صح؟ قال لك ايه بقى؟ يترك البول في الكأس المخروطي ده. تمام؟ حتى يتم ترسيب البويضات العالقه لمده 25 دقيقه. عرفتوا احنا ليه ما بنطلعش بالهرسيا في اليوم؟ عرفتوا الموضوع ده ما بيحصلش عندنا ليه؟ قال لك يترك البول في كأس مخروطي حتى يوصل البويضات العالقه لمده ايه؟ 25 دقيقه. او يوضع في انبوبه سنترفيوج انبوبه التيوب بتاعتنا ويدور لمده. تمام؟ طب هو احنا بندوره لمده قد ايه؟ ينفع ادور البول 5 دقايق؟ طب نص ساعه؟ طب دقيقه؟ كده هنكسر البويضات لو موجود. هندغدغ البويضات من 15 ل 2000 دوره في الدقيقه. دي سرعه السنتر. تمام؟ ليه؟ حتى لا يتم تكسيره.
البويضات. لو جيتوا مسكتوا كتب هيقول لكم في الاسطول تشتغلوا العينه بالويت فيلم، اللي هي الفيلم اسمه ايه؟ الدايركت، اللي هو بتاخدي انه حته من الاسطول على حته صلاين وتفردها وتشوفي، اللي اسمها دايره اللطخه. تمام؟ في كتب هتقول لك ما تسنطريش، كتب ليها طريقه التوصيل، كتب هتقول لك ايه؟ ما تسنطريش، وكتب ثانيه هتقول لك سنتر. طب هو اللي قال ما تسنطرش قال ما تسنطرش ليه؟ ولا قال سنتر ولا قال سنتر ليه؟ هو انا لو عاوزين الصح زمان كانوا بيعملوا ايه؟ كانوا بالتالي عينه اليون النهارده تجيبها الساعه 9 يديك النتيجه الساعه 1. هو عمل ايه؟ هل هو قاعد بياكل ويشرب ويلعب والكلام ده؟ سابها تترسب لوحدها. سابها هتتوصل بالجاذبيه. طب انا اعالج الموضوع ده ازاي؟ عشان الوقت بالسنتر، بس بمعدل معين في تايم معين. يبقى اهم حاجه عندي ايه؟ المعدل والتايم. يبقى قلنا سرعه السنتر هتبقى كام؟ 15 ل 20. 2000. 15 ل 1000. بتاع ده من 15 ل 20. لا بتاع ده من 1000 ونص ل 2000 معلش. السنتر 2000 دوره. ماشي؟ هو هتلاقي السنتر عندك 2400 1000 الكلام ده. تمام؟ ماشي. طب احنا بنفصل عينه السي ار بي والانتي ستيرويد ازاي؟ انيزوتيك. هنسيبها تتجلط الأول وبعدين نسيبها. تسيبها تتجلط كده عادي؟ الوتر بالز. وبنفصلها على سرعه كام؟ هي تفرق السرعه؟ سرعه 3000 دوره لمده دقيقتين. هي بتفصل قوات الدم في الدم. هتدينا راديوليشن. فوربيدن. وده المصطلح اللي ينطبق على كلمه هوموليسيس في اللاتكس. فوربيدن. ما ينفعش اشتغل سيروم هوموليسيس في اي تحليل مهما كان. بلاش اللاتكس، في اي حاجه مهما كان. بس اللاتكس اكتر عشان اي حاجه مهما ينفع اشتغل البيومين هوموليسيس؟ لا. ليفر انزيم هوموليسيس؟ الكرياتينين هوموليسيس؟ كالسيوم هوموليسيس؟ صوديوم هوموليسيس؟ بوتاسيوم هوموليسيس؟ هو الهوموليسيس طلع البوتاسيوم فاداني فولس. تمام؟ بعدين شبه البؤساء كده ليه؟ طريقه الفأس اللي احنا قلنا عليها ان احنا بنشوف البويضه بنحط نقطه الميه والكلام ده. الفيديو هيبقى كتير. هو هنا قال لك ايه؟ 32. يلا لما يكمل ال 40 هي هتيجي عليه. قال لك بقى في طريقه ثانيه اللي انت لما بيجي احنا قلنا الشوكه اللي بتيجي الشوكه بتعمل ايه؟ بتجرح. فبيبقى عندي الار بي سيز كتير. اوفر 100 صح؟ بتزيد. فهتعالج الموضوع ده ازاي؟ ما انا مش هشوف البويضه. صح؟ بنعالج احنا الار بي سيز تحت الميكروسكوب ازاي؟ نحط نقطة خل. نقطة خل او الجليشر اسيد اللي هو المحلول اللي بتاع العد دم الابيض، هنحطه هيعمل ايه في كرات الدم؟ فرقعها. صح؟ كان في ناس يعني انا بدون ذكر اسماء كده الله يسامحهم بقى، قال لك نحط ميه. هي الميه اوزماتيك سلاين ولا ايه؟ الميه بتعمل وكشه ولا الاوكسيد. قال لك حط سلاين. السلاين ايه؟ اوزماتيك متعادل، هيكسر الاوبسيز. جبتها منين؟ هو كده هيخفف بس. وبعد ما خففت ما هو مفيش حاجة. يبقى انا بفرق ازاي بين الباس والاوبسيز. نقطة عد دم ابيض بحطها. ايه اللي هيفرقع؟ الاربسيز. الاوبسيز. وايه اللي هيفضل؟ الباص. الباس. ما هيقول لك بقى فيها نواه ومعتمه. هي الاوبسيز فيها نواه؟ لا. انهي واحدة اللي فيها نواه؟ الفراخ والجمل. ما شاء الله الفراخ والجمل ما شاء الله. الاوبسيز ما فيهاش نواه. بس في ناس كتير بيقول لك عن نقطة الهيموجلوبين اللي جوه ايه؟ حقيقي يعني احنا لو جينا 5 دقايق كمان شوية هيتقلب فيها نواه. تمام؟ طيب في الاسطول بقى احنا عرفنا طريقة البول اللي هي المخروط والحاجات دي. طب في الاسطول قال لك طريقة اللطخة اللي احنا قلنا عليها ان انت بتاخدي من الحتة اللي فيها ميوكس او الحتة اللي فيها دم وتفردي الفيلم وتتفرجي. ماشي؟ انتوا رأيكم ايه في الطريقة دي؟ ده هيبقى فيديو طويل جدا ده. انتوا رأيكم ايه في الموضوع ده؟ انا شخصيا ما بحبهاش. لان انا ما بشتغلش بيها. ليه؟ اللطخة. ياخدوا حته من الاسطول على شويه سلاين وتبصوا تحت الميكروسكوب هتلاقيهم بيشتغلوا بقى في المتوسط عندنا. ليه ما بحبهاش؟ ايه رايكم في شكل الفيلم فيه؟ تقيل خالص. صح؟ تقيل قوي. طب هي الطريقه دي بتطلع نوع ديدان من البرازيت ولا بتطلع كل البرازيت؟ عارفين عشان اشتغل الاسطول صح؟ بشتغله باربع طرق. فورمالين، ترسيب، لطخه، وكتف. عشان اطلع كل واحده من الطرق دي
بتطلع نوع بويضه، يعني جالها شد عضل في ايديها، بتطلع نوع بويضه. تمام؟ يعني مثلا في طريقه بتطلع البويضه ذات الكثافه العاليه، ونوع يعني الكثافه العاليه دي تقيله يعني، ونوع بتطلع ذات الكثافه المنخفضه. الموبايل هيفصل. الكاتو الموبايل الموبايل هيفصل. الكاتو ما بيطلعش ايه بتاع التاني ده اللي هي الانتاميبا، وهكذا. تمام؟ طريقه التوصيل بتاخدوا حته من العينه، هقولهم بسرعه. طريقه التوصيل بتاخد حته من العينه وبتاع ده، وتحط عليها سلاين وتدورها في السنترفيوج بالصوره اللي قلنا عليها، وتكب السلاين وتاخد حته من الستول اللي هي فاضله في الانبوبه وتفحص الفيلم. طريقه كاتو دي طريقه الصبغه، ودي بتحتاج سوليفان مسبوغ، وبتفردوا الفيلم وبتقعد 3 ساعات عقبال ما تنشف، وليها طبعا نصور لها فيديو بعد كده. تمام؟ بيقول لك في مقارنه بين البويضه الحيه والميته. البويضه الحيه هيبقى فيها المواسيديو، صح؟ بيمشي لما اللي هي طريقه الفرق. طب الميته ما فيهاش ميت. البويضه الحيه شفافه، الميته معتمه. تمام؟ الاندايركت بقى اللي احنا قلنا عليها اللي هي الانتي بودي والانتيجين والانتيجين. انتيجين في اليون او انتيجين في البلاد، وانتي بودي فين؟ في البلاد. اخر حاجه هنصورها في الفيديو. مريض البلهارسيا عنده بلهارسيا البلاد 1/160. عنده ولا ما عندوش؟ هو الطبيعي اب تو 1/80. عنده ولا ما عندوش؟ 1/160. هنشوف البتاع. هنشوف ايه اللي هنشوفه ده؟ كده عنده. عنده ولا ما عندوش؟ عنده. عنده؟ اه. عنده؟ الله اعلم، اتعلمت منها ما شاء الله. عنده ولا لا؟ عنده؟ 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 انت اللي صح، ما نعرفش. بس هو انت ما تعرفيش عشان ما تعرفيش ولا لا ايه؟ انا ما اعرفش عشان ما اعرفش بتاع. انت صح كده اللي لا احنا ما نقدرش. هي دي اول مره ولا قبل كده؟ صدق. لو اول مره يبقى عنده، لو قبل كده يبقى تبقى انتي بودي، يبقى اولد فيكشن، كان عنده عدوى قديمه. طب في الحاله دي اتعمل ازاي؟ يون ولا ستول؟ يون ولا بلاد اعمل له البلهارسيا؟ يوري. يعني اعمل له انتيجين. اه. طب هو انتوا رايكم اللي الانتيجين ادق ولا اليون؟ انتيجين ولا يون؟ وهما الاثنين واحد. انتيجين. لا طبعا انتيجين ولا انتي بودي ولا يون؟ يعني بلاد ولا يون؟ البلد ثانية ادق. واحدة، يخرب بيتك هتاخدوا من 120 جنيه افتح لنا. هو البلد ادق، بس في الحاله دي هنعمل يوري. مالناش انتيجين ولا يون؟ انا عاوز احل بالهرسة. في الحالة دي يعني؟ انا عاوز احل بالهرسة، احل ايه؟ انا جاي عاوز احل. انتي بودي. انتي بودي. اه. انتي بودي. انتي بودي. انت ما اتعلمت منهم ما شاء الله. وانت يلا بسرعه اعمل ايه؟ تعمل انت ما شاء الله. انت عاوزه ايوه. طب هتعملي الاثنين ليه؟ يلا هبدا بيك. يلا هو الفيديو ده طويل. اللي هو اللي قصدك يعني يا اما بلاد يا اما اليورين يعني. هعمل بلاد ولا اعمل يوم؟ الاثنين. ليه؟ عشان لو في افرض اللي هو كان عنده قديم هساله الاول انت كنت عندك قبل كده بلهارسيا؟ طب قال لك ما عنديش، اول مره جاي اطمن على نفسي، يبقى تعملي بلاد ولا يوم؟ هعمل الاثنين. ليه؟ ممكن ما تطلعش في اليورين. هي ينفع تطلع في البلاد وما تطلع، ينفع تطلع في اليون وما تطلعش في البلاد؟ لا. العكس. العكس ممكن تطلع في البلاد. إيه؟ أنت قلت ينفع العكس. تطلع في اليوري؟ ينفع تطلع في اليورين وما تطلعش في البلاد؟ لا. طب ينفع تطلع في البلاد وما تطلعش في اليورين؟ اه. كلكم غلط. في البلاد لو في اولد انفكشن هتطلع بص. هيطلع في البلاد بس مش هيطلع في اليورين عشان يتعالج، اه. والا لو طلع في اليورين يبقى عنده. طب ما انا هساله بقى. طب لو طلع بقى في اليورين وما طلعش في البلاد، التفسير طلعت في اليورين وما طلعتش في البلد. الكارت بايظ يعني. خلاص الكارت بايظ يعني ما توجعش. ده في تفسير علمي وهي ان هو اصابه جديده اصابه جديده. ايه اللي حصل؟ طلعت في اليورين. ما طلعت في اليورين هنا ليه؟ في نقطه مهمه، مفيش. ما طلعتش في الدم ليه؟ مفيش اجسام مضاده. ازاي مفيش اجسام مضاده؟ مش هي احنا عملنا انتيجين في اليورين طلع، ما طلعتش في البلاد ليه؟ ما في اليوم طلعت يبقى ياخد علاج، دي ما فيهاش نقاش. ما طلعتش في البلاد، جه الدكتور قال لك انت مجنون، ابنك مجنون يا حاج. عشان هي دور بالغ مش دور يافع. طب ما تقول بالغ انا بتعامل مع انتي بادي ما بتعالجش مع ايج. لسه مفيش. طب ما هي اج عشان طلعت في ما فيش انتي اليورين. بادي يتكون يعني ايه؟ ما في اصابه. ما وصلش للدم. يعني ايه انتي بادي؟ امال الدم ماشي في الانتي بادي ماشي في البول. مش احنا قايلين ان الانتي بادي بياخد فتره عبال ما يوصل للكلمه؟
بياخد 10 ايام. 10 ايام. والسكر غلي هنحل إيه؟ مش لازم ياخد كيرف عالي. 10 ايام دي في الانتي ستيرويد، في حاجات تانية بتاخد فتره عشان الانتي بادي يبقى ينزل في اليورين وما ينزلش في البلاد. يبقى ايه اللي حصل؟ يبقى لسه الانتي بادي ما اكيوت انفكشن، اصابه حاده لسه ما بقتش كرونيك. طب طلعت في ده وما نزلتش في ده، يبقى عنده انتي بادي لسه ما اختفاش من الجسم. يبقى اللعبه فين؟ في الانتي بادي. طب نعمل انتي بادي ولا انتيجين؟ انتي بادي برضه الاثنين. تهتوا صح؟ هنعمل الاثنين. الانتي بادي انا اتصبت بالهريسيا، وصلنا للدقيقه كام؟ انا اتصبت 40. انا اتصبت بالهريسيا. تمام؟ انا اتصبت بايه؟ جيت انا مش عارف عندي ولا لا. جيت المعمل، لو سمحت يا دكتور انا عاوز اعمل تحليل بالهريسيا. عاوز اعمل ايه؟ جيت عملت تحليل بالهريسيا. حضرتك انا مش عارف اعمل ايه، انا مش متعلم ومش عارف اعمل ايه، فحضرتك هتفضلي ايه؟ هتقولي لي اعمل الاثنين. عملت الاثنين، طلع الانتيجين ما فيهوش، طلع الانتيجين فيه والانتي والانتي بادي بادي ما فيهوش. قلت له استنى 10 ايام وتعالى عيده تاني في الانتي بادي. باخد يخرب بيوتكم او ياخد علاج على كده. لاقيين ناكل عشان نعمل كل ده للمرضى. ياخد علاج على كده وخلاص، مش موجوده. انا ماليش دعوه بياخد علاج، لا انا عاوز التفسير لما يروح للدكتور. الدكتور هيقول له النتيجه مش مظبوطه. قول له انت لسه متصاب دلوقتي. انا ولا يعني انا نزلت تقع. عندي كل اصابه للجسم، خلاص بقى نبطل ضحك. كل اصابه لنوع بارازايت او لاي انفكشن ليها مرحله معينه عشان الانتي بودي بتاعي يوصل للايه؟ للطب. عشان كده في الانتي ستريبت والتيفويد والبروسيلا بنقول ما ينفعش نعمل تحليل الانتي بودي انتيجين اقل من 10 ايام من الاصابه. لو تفتكروا في اللايف سيركل بتاعه التيفويد قلنا ان احنا عندنا الاسبوع الاول بنشخص بطريقه، والاسبوع الثاني بطريقه، والثالث والرابع بطريقه. واحده مزرعه دم، واحده تحليل ستول، واحده كالتشر ستول كده يعني. فانا الفكره عندي لو انا اتصبت بالهريسيا تمام ولسه الاصابه اكيوت، لسه الجسم ما بداش يكون الانتي بودي او كون بس مش بالدرجه اللي تطلعهولي عالي اللي اقدر اقول عنده بالهريسيا، ففي الحاله دي يبقى الاصابه حديثه. فالجسم طبعا الانتي بودي لازم بيطلع له انتيجين، فالانتيجين هيتحد فين؟ في الكارت وهيديني شكل الايه؟ اللي هو بتاعه البوزيتيف. ففي الحاله دي بعالج المريض. عارفين بعد كده اللي بيحصل؟ باجي اعمل انتي بودي بلاقيه عالي. هيجي المريض يقول لك ايه؟ ده انا واخد علاج. يجي الدكتور يتصرف بغباء، يعني مش بغباء او الله اعلم بقى، هو غباء. ماشي، هيجي يتصرف يعمل ايه؟ هيقول له اعمل لي بالهريسيا في الدم. بعد ما كانت 1/80 بقت 1/. كنت كل ما تاخد علاج يزيد. طب اعمل تحليل تاني، طلع 1/320. طب هو بيعمل ايه؟ هو انا اعمل له اصلا في الدم تاني بعد ما خد العلاج ولا هي اول مره بس؟ اول مره. اول مره في تشخيص مريض البلهارسيا لاول مره يطمن عليه الدم. ليه دم؟ بعرف التتر. طلع نيجاتيف، هل مقياس؟ لا. طلع بوزيتيف يبقى عندي. تمام؟ طب ما انت قلت دم. لو المريض حالته مستريحه اعمله له بلاد ويورين. مريض مش قد كده يعمله له يا دم بس هعرف اقول له لو نيجاتيف تعيد التحليل بعد 6 شهور، لازم الكلمه دي تتقال. تعيد التحليل بعد ايه؟ 6 شهور. يا اما نعمل لك اليورين بس مش هنعرف التتر. طب هو التتر في البلهارسيا ده بيفيدني بايه؟ العلاج، جرعه العلاج. مدى الاصابه. مدى ايه؟ الاصابه. الاصابه هو ايه ولا تربيتي؟ تمام؟ يعني عاليه ولا خفيفه ولا ايه؟ مش احنا قلنا كل رقم بيتحدد عليه الدوز. علاج البلهارسيا هتلاقوا ناس، هو انا مش عارف اقفل الفيديو. علاج البلهارسيا هتلاقوا في ناس بتيجي تقول لك انا باخده كل 6 شهور عشان ينضف لي اللي جوه. الباشا بيشرب كلور مع العلاج. علاج البلهارسيا خاص بالبلهارسيا. سرعه ترسيب علاجها ايه؟ علاجها ايه؟ مش بنسلين طويل النهار. تمام؟ فالبلهارسيا هنحاول نصور لها فيديو تاني، لو عجبك اعملوا سبسكرايب.